كيف تكسب ثواب الحج والعمرة؟ 3 خصال تعطيك ثواب الحج والعمرة وتجعل كتابك في عليين وتضاعف لك حسناتك عند الله. هيا بنا نتعرف عليها. أحبابي في الله، كلنا يريد أن ينال ثواب الحج والعمرة، ومعنا اليوم 3 خصال إذا قام بها الإنسان كتب الله له فضلا منه ومنا أجرا كأجر الحاج وأجر المعتمر. أما الأمر الأول والعمل الأول فهو التطهر والوضوء في البيت والخروج لأداء صلاة مكتوبة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فعل هذا فأجره كأجر الحاج المحرم. فضل عظيم وكرم إلهي كبير. فالإنسان إذا خرج من بيته متطهرا لا يرفع قدما إلا كتبت له حسنة، ولا يضع الأخرى إلا حطت عنه سيئة ورفعه الله بها درجة، حتى إذا ما دخل المسجد فإن الملائكة تصلي عليه وتستغفر له. فصلاة الجماعة كلها نور وكلها عطاء. وأنت تسألني وتقول لي: إذا كان هذا أجره كأجر الحج المعتمر الذي أحرم بالحج، فنحن نريد أن نعرف العمل الثاني. العمل الثاني هو صلاة الضحى. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ومن خرج إلى تسبيحة الضحى ولم يخرجه إلا صلاة الضحى فأجره كأجر المعتمر. إنها رحمة الله سبحانه وتعالى. فأنت إذا صليت الضحى وهي ما بين 2 إلى 8 ركعات، كل حسب تيسير الله له وتوفيقه إياه، تنال بصلاة الضحى 2 على الأقل ثواب المعتمر. وأما العمل الثالث والهدية الثالثة التي جعلها الله سبحانه وتعالى سببا لبلوغ درجة عظيمة، فإنها أن تنتظر في المسجد وألا تفصل بين الصلاة والصلاة بلغو ولا كلام. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والصلاة على إثر الصلاة لا لغو بينهما كتاب في عليين. أي يكتب الله لك الثواب في عليين في درجة عالية. وما أدراك ما عليون؟ كتاب مرقوم يشهده المقربون. هذه نعم إلهية: حج وعمرة وأجر في عليين وكتاب مرقوم يشهده المقربون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يحافظون على صلاة الضحى ومن الذين يحافظون على الوضوء وهم ذاهبون لأداء الصلوات في المساجد، وأن يرزقنا البعد عن اللغو في المساجد، والحمد لله رب العالمين.